دير فلوق الواد طالع اللور راه حفظك علاش خليه عم طريح ليها ولا راه خسرتي لي الفيديو قلت لك ارشعي الله وخليه مرتي زوينه تجلس حدايا شوي او خلاف عليك مرتك زوينه راه مرتك هي لولداتك نيت مزيان واش واش لا فامي صافا عليكم بخير المهم اخوتي اختارينا هاد البلاصه هادي مع هاد الشجره ورانا عجبتني ضربنا واحد الصورات ما علينا اخوتي بغينا نديرو واحد البرانك للوالده وي امز ما بغاتش دير معايا البرانك هذا من الصباح ولا تنطفى لا والله الا جاتني حشومه اقسم بالله واخا زعما غير الضحكوا هي جاتني حشومه ولكن طلبش المهم دير وي ام الله يحفظك لما اسرعي اسرعي الله يحفظك صافي مش حشمي ما والو داكشي اللي قلت لك قولي لي المهم لا فاهم باش نطوي عليكم يلا ومعايا تشوفوا واش ندير الوالده الوالد راه بغى نضحك معاك راه المعزه ديالك هي اللي خلاتني نضحك معاك واحد شويه انا والله ما بغيت هانتوما لا فاهم يقولوا لا يلا واخوتي ما بغيتش المهم لا فاهم كيف ما قلت لكم من قبل عشي داير عشي والله تما خلوه حق الله عشي الوالده مريضه ولكن لا شفتها تعصبات دغيا نقول لها صافي المهم لا فامي يا ما جايين ما نديروش الفرطه الله يخرج الضحك بخير وعلى خير ونقول لها راه كنفلوغي مع غتشوف الكاميرا نقول لها راه كتفلوغي نقول لها راه كنفلوغي فهمتي باش ما يعيقهم ما والو ايوا لا فامي ما جايين صافي ديزاكتيف الضحك كنفلوغي ندير فلوغ الواد طالع اللور راه حفظك علاش خليه عم طريح ليها خلتي لبلاصتي وفيت يا ربي واحد تمشي بحال بحال راه بحال بحال عندكم طيحوا لي الكاميرا راه كنفلوغ يا صاحبي الوالدة دابا خسرتي ليا الفلوغ الوالدة صاحبي واش طالعيني ان شاء الله ورا الوالدة علاش طلع لا راه من الاول جيت في القدام قولها لي من الاول غنركب الله وصافي انت ما كتعيقيش او نبقاها جايبك انت قد حدايا نجلس مرتي شويه حدايا شكرا انا وليد الله يرضى عليك وما فيها باس لا انت على راسي وعيني ولا اني خلي مرتي شي شويه تريح شويه قدام او تي راه جايه من الكازا القدام صافي خليتي درتي شويه رجلها هذا الراجل ما تجيبنيش اوليدي من الاول كاع ما تقول لي لا ركبي القدام لا دابا الوالده انا سيدي حرازي مود شي ما عنديش مع جيبك انت تفوجي ولكن انت دير لي خاطري شويه اصلا جو هنا هما خلف عليكم دير لي خاطري انا شويه دابا انا كنفلوغ واحد الفيديو غنمسحوه صاحبي ما قلت لك والو رجعت ولا راه خسرتي لي الفيديو يخسر لا بغى يخسر ولا الوالد يخسر لي الفيديو انا دابا وخصني نلوح اليوم الفيديو لا صاحبي ماشي احسن منك نجي فيديو لا وليدي يلاه شكرا ودابا غدير لي شعري في الضامير الوالده صاحبي ناري صافي امين راه عادي واش تشوفي يا مرشي انت هي في بوخرة زيد والله الا مع راسكم والله الا ما حشمتيش دابا وما فيها باس الوالده دوينه ما فيها باس الصاحبه غير غنهبط اي كار ديني كازا راك عارفني فين تعصب وكاره الوالده دابا بيناتنا كاره صاحبي وراه كنتخليه ديو معاكم راه ندي ولدي معايا انا صاحبي ولدي راه ندي معايا ها ما مشاو جيبوا الماء صافي الوالده دابا واش ولدي تقول هاد الهضره بلا مسخوط الوالدين انا نخليك هنا ونمشي واش هاد الهضره اللي كتقول امين قلت لك ارجع الله وخلي مرتي زوينه تجلس حدايا شوي او خلاف عليك مرتك زوينه راه مرتك هي لولداتك نيت مزيان وصافي الوالدة صاحبي شكون الأسباقية لم الوالدين ولا لا؟ وأيا أنت راه الوالدة الزين وتباتها ولكن ما صافي أنت دابا ما قلتي والو مرة أصلا أنا عارف فاش كيتجوز كتولي مرتويا والأم الثاني في كتكون الأم مع الدري هي اللي كتركب القدام سولي أي واحد وما زايدون أنا ما غنتخاصمش على القدام من الأول ركبتوني القدام بقيت راكبة أنا عندي عادي فيما ركبت اي دابا ما قلنا حتى شي مشكل وانت دابا نرجع تقول لي لا دابا انا معول على وي ام تجي تجلس حدايا باش غندير فلوغ هي تقول لي غندير فلوغ صافي دابا خاص ولدي مخسره ليا ما حشمتيش فقلت لي خالتي المراه مرتو اللي خاصها تبقى لقدام هادي ما حشمتيش فيها صافي دابا ما فيها باس الوالده ما قالت لك حتى شي عيب ايوا صافي مزيان ما قالت لك حتى شي كلمات العيب ما قالتها لك الحمد لله صافي فين وليتي تقول ما قالت عيب ماشي مشكل صافي الوالده دابا غدا يتشكي تقلق علينا على والو تقلقت من والو بالعكس ها بالعكس مقلق مالك هو امشي بحال تعصبتي ستريسي صاحبي
صافي الواد هادشي اللي كتبغي تتي يا صاحبي. اه صافي طونسيون. والواليده تتي خلينا نديماري ونشوف حالاتنا كاع. بلاتي شي خوك راه غنجيبو الماء. غنديماري ونطلعو عليهم فوق انا الطونوبيل نهزك فيها انتيا ونهز الماء ونطلعها في العقبه. ها البطانه تطلع العقبه. اه ريح اذا راك رجلك تتي ريح. نقول لك ما بطلعلك. لا تشي ماشي ريح الله تشي. الله الله يرضى عليك. مالك اصاحبي الله يرضي عليك الواليده تشي مالنا شدينا حنا يا صاحبي. ما عرفتي واقع لك تغيري منا راه باقا صغيره هي الوالده. مزيان. اهو. الله يرضى عليك زوينه هذيك. والله الوالده كدير. والله الا ضحكت. ضحكتي واش هادشي فيه الضحك اصاحبي. لا حول ولا قوه الا بالله. مزيان الله ينعم مزيان. اصلا التصافير الله رو صافي خليتيني خرج الشي من فم الوالده الله رو بتصافير صافي تسافر معاك الله رو بالوالده وحدك قلتي ماما عندك صافي باجي تسافري سافري مع من باقي لي راجلي الحمد لله راه نمشي وراجلك راه هو يسافر بك اختي منك ليه سيري سافر بك ولا انا مولاي نزل اخويا كاع من الدار ريح اصاحبي فين تنزلي انا سورتشا سورتشا ريحي فين تنزلي؟ ايوا هذا ماله عندك اخويا عندك راه غنضرب لنا الطونوبيل هات الواد النقير ديالك هو كان غيضرب لنا واحد الطونوبيل اصاحبي امين صافي ما تقلقش اصاحبي وهات يا وئام كتبقى تقلق فيا هي هات ما قلت لها والو دابا جات جلست هنا انا بغيتي تجلس اللور تي جلس حدايا انا ما قلتي حتى كلمه العايب ما قلتي شي كلمه العايب وصافي الوالده الله يهديك تي تي ما قلتيش غادي تسكت ليه؟ والله ينعلو يخزي يا صاحبي والله ما عرفتكش مالك ما بقيتي كتنقول راسك امين وصافي الوالده تي تعصبتيني يا صاحبي لا حل حل خلينا نهبط نعذرك ما غنحلكش غنجيتيني انا غندك اختي من جبتك غندك صافي لا حول ولا قوه الا بالله صاحبي تتعصبي تتعصبي ما فهمتش علاش تتعصبي وارد عليك وليدي هادشي اللي غنقول لك صافي ما تقلقش صاحبي غتشد بينا الطريق واتي بابا ما بغينا نتقلقوا نشدوا الطريق حنا مقلقين لا امين صافي الوالده صاحبي صافي الوالده راه برانك الوالده راه برانك الوالده راه ديك الراس البوت صورك من يدي منين تباتني انا الراس الراس حاك معاك الوليدة ترى تجري عليها هادي هادي تجري عليها عاد والله تحشمت عاد شي بزز باش ما دير معايا هاد الفيديو هذا زرناك انا بعدا شوف درت صاحبي بصح وزر وزر انت عمرو ما هضر معايا في الطريق ويلي يا صاحبي باش حسيت باش شديت البكية من الاول الله ما بغيت ندير كاسا لا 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 الوالدة نقول واحد القضية لا بغيتي تلومي شي حد لوميني انا ولكن حيت هي اللي هي في كاسا قالت لي خالتي اجرك لا دابا هي ما كتخليكش تركبي قدام ما كتخليكش تركبي اللور اصلا كتبغيك تركبي القدام كنكون غادي انا قريب تما كتقول لي اجي كنقول لها لا معليش اجي اكثر كيكون معنا امير كنقول لها انا غنركب عادي زعما لا لا شوفي خوتي والله لا لا بغيتش ندير معايا بلاتي بلاتي باش وي ام نخر بعدا راه ما بغيتش دير معايا بزز باش قنعتها وانا اللي بغيت ندير البرانك عندك تلوموني اخوتها بغيت نضحك مع الوالده واصلا انا جاي هنا اقسم بالله اللي جايبه سوله بصح هو اللي جايبني على قبل اه عاد منها شويه باغا تجي هنا قلت لها يلا جينا حنا كاملين جبت ماما توي ام نتايا لا تقولوا ما مرضيش ولا شي لعيب جبناهم جبناهم دورناهم واحد شويه كي جاتك التصافيره تصافيره في الاخر وخرجها مني الله ينعلبو تصافيرتك المهم رافع ما كنتمنى الفيديو يكون زوين خفيف ظريف على قلوبكم باي باي دابا باقا كتقول لي علاش قد تقول علينا النهار كامل خوتي ما تنساوش ابوني للقناه وديروا لايك للفيديو وشي كومونتير زوين اخوتي قولوا لي حشومه عليك ماماك فاس تكار ومرايده مسكين ودير بغيت تبدي صداع معاهم